اللي هو عنده cycle 11 haut échelle، واش غادي نقولوا له non؟ Mais c'est pas possible. قلنا لكم علاش درنا هذا الشيء، والا الى هذا الشيء ما خدامش نحبسوه. حنا ما عندناش مشكل في الوزاره، ما عندناش une doctrine، حنا ماشي دغمائيين، نحبسوه، ولكن غادي نخرجوا مسالة واضحه: الا بغيتي تجي تقرا في الجامعة جيب الترخيص، راه ما يمكنلكش تقرا وفي نفس الوقت تخدم، راه ما يمكنش عباد الله، راه ما يمكنش. راه سواء ما كنحترمش الجامعة اذا كنجي لها وانا اذا ما مشيت لهاش وانا كنسجل فيها، سواء ما كنحترمش الخدمة ديالي. رانا مقيد وما عندي غرض، كنمشي نقضي نصوب شوية عليا والخدمة كنحط فيها la veste هنا ونخرج. Non mais c'est pas possible. حنا عاوتاني كنحاولوا نضبطوا هذا الشيء، وهذا الشيء ما درناهش، درناه باش يكون عندنا. كنهضروا، هضرتوا الاستاذة على الميثاق ديال الاخلاق، هذا راه ميثاق الاخلاق، هذا ميثاق ديال الاخلاق هذا. واش كاين شي اخلاق اكثر من هذه؟ كتجي تقرا وانت مقيد وانت خدام، راه c'est pas possible، ما يمكنش تكون انت خدام وكتقرا، ما يمكنش.